قوانين طبعا لاب بوتستراب ونفس اللعب اللي عاملة ضجة الفترة دي ونلعب مع بعض. اللي شايفين تحت اللعبة طبعا هنسجل بأول، لازم تسجل بجوجل أو فيس أو أي حاجة. تمام، لا إن شاء الله يتم متابعة في مشكلة ماشي. طبعا هحسب فيه كفاء مش هتجري من الأول. يلا بينا لازم Phoenix is really cool.
عشان بتسألني انت فين في عايز تقولي بتعود يعني ده شكل السلاح الستين تلقى جدعان أنا في التحدي أنا ما أصلا مش بقرنس ده واحد وفين ده السكين وفين السكين يلا معاك ايه ما فيش حد هنا بيحب يكون في اللعبة كويس من أوسط كل حاجة واحد عندنا مفيد أنا كنا موجودات أصلا مدونة تعال حبيبي نسيبك مش حاجة كده
عايز تاني، عايز اخد كده بقى ناس كتير اوي نزلت دلوقتي. عادي بقى انتوا قام وقعدت تاني. نازل سنتين وخمسة سنين. فنش بس اكتب فيه اوكي كمان جايلك اهو. ما انتوا جايين ازاي كام؟ لا مدخلين حد من 3 انا فين استفاد Survival kit here. The safe zone has been redefined. Reloading. A second. Come on. They want to throw hands? Hold on. The fight is not over. Reloading. A second.
جدا. Lost but get killed. The safe zone is shifting. طبعا The safe zone is shifting. واحد أظن بصراحة دلوقتي أنا ممكن أنا عايز أعمل دي شخصيات كلها أقسم بالله بتاع اقسم بالله على كفي، اقسم بالله على كفي. يوم كفي ودني كده كمان النهارده كنت برضه فيديو واحد يقولك لو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا لايك. شكرا.